بسم الله الرحمن الرحيم. ازاي نتأكد ان كل الأعمدة بتاعتنا سيف بعد التصميم على برنامج الإيتابس؟ تمام. اوبشنز، شو موديل اكسبلورر، تمام. كونكريت ديزاين، BMM ريشيو. هنصدر ده للإكسل، اكسبورت اكسل، او نقفل ده. هو ده تمام كويس. ادي الام والنورمال، ام في اتجاه اكس وام في اتجاه واي. بي ام كومباين، دي كومباينيشن ودي الريشيو. تمام اهي. ممكن نقف كده نعمل فلتر ونشوف هل في حاجة معدية واحد ولا لا. من هنا بس مفيش اي نسبة معدية واحد عندنا. اقصى حاجة 0.88. تمام. ممكن نعمل مثلا يساوي ماكسيموم، نفتح قوس اهي. تمام. طيب انا ممكن اطبع الكلام ده، هسيفه الاول. هنا بيظهر قدامك كل اللي انت عايزه. تمام. الأعمدة، العمود اللي انت عايزه. لو في عمود مش مسيف تقدر تروح عليه بالليبل. تمام. تبقى عارف انهي العمود بتاعك اللي مش مسيف. بس طبعا ده لازم يكون الأعمدة تو بي تشيكد وانت اصلا مصممها بالبرنامج، يعني حاطط التسليح جوه البرنامج. تمام. انا دلوقتي هخليها كده عشان ايه؟ اعرف اطبع. بعدين كنترول بي، كنترول، وسيفها PDF. تمام. ايوه كده. تمام. برنت. ديسكتوب اهو. ممكن نكتب على دي ماكس مثلا. بعد كده افتح PDF وسيفه صور بقى. JPG عشان اقدر استورده في اي. هنا insert. بقى معايا بالشكل ده. تمام. شكرا.